يعني بس اريد افهم شغله، احنا عراقيين نبقى متمرمرين، نبقى متاذايين، نبقى مشلوع قلبنا بسبب المنتخب العراقي والطوبه. حسرة حسرة حسره، لعبوا لهم لعبتين ثلاثة فازوا بيها، كبرنا راسهم بالتشجيع مالتنا. كأنكم ريال مدريد، تلعبون تلعبون، بالاخير تشفصون بيها شفصات. خير، شبيكم؟ مطلوبين؟ ولك انت لو مطلوب، لو عليك دين ما راح تلعب هذا اللعب. تعال تعال ابراهيم قايش، تعال انت ميمه، تعال. شنو هذا اللعب؟ شنو هذا؟ هذا ولك هذا لو لاعب صقله احسن لك. شنو هذا اللعب؟ بهذا المستوى تريد احنا نلعب ويا باقي الفرق بهذا المستوى؟ تعال انت كاساس، ما ادري كاسه، ما ادري شو اسمك، تعال وين تدريبك؟ انتوا شو تدربون بليلة اللعبه؟ مثل الطلاب اللي يدرسون بليلة الامتحان. هذا اللعب؟ هذا تدرب طول السنة حتى تفوز بهاي اللعبات؟ هذا لعب؟ هذا تدريب؟ ماكلين باجه وجايين صدق كذب، كل واحد ايش كبره، شكو؟ ابراهيم خو مو ابراهيم، هذا الثاني ميمه، ما اعرف شو اسمه، بزر نستله حسرة واحد سوى له اذا ما انجلط وانجطل ووقع. ويا ريت لو يجيب لهم طرد، يجيب لهم انذار، يجيب لنا جزاء. لا، يصير علينا جزاء، يصير علينا انذار، يصير علينا الانذار. ولا انت ابراهيم قايش، تعال جيب لهم جزاء، ولك جيب، ما اخذ الزمك، جيب لهم جزاء. ولك ما فقروني انا غير المشاهير بلوجرات اللي رايحين للكويت. اي راح يكون الزمكم بال 37 او ديق ديق. فقرتونا فقرتونا.